बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैआ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। गफ़्फ़ारुज़्ज़ुनूबि वसत्तारुल उयूबि व अतूबु इलैहि। या अल्लाहु या फ़त्ताहु या ख़ालिक़ु या क़ाबिज़ु या मालिकु या बासितु या रज़्ज़ाक़ु या अलीमु। या अल्लाहु या रहमानु या रहीम। या मुसब्बिबल अस्बाब या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु अहदन समदन लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंता ख़ैरुर राहिमीन। या हय्यु या क़य्यूम बिहक़्क़ि फ़सयक्फ़ीकहुमुल्लाह व हुवस समीउल अलीम। अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानल हलीमुल करीम। इन्नका अंतस समीउल अलीम। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि। व नुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुअमिनीन। व इज़ा मरिज़्तु फ़हुवा यशफ़ीन। क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ाउन। अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी बदनी। अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी समई। अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी बसरी। ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिही वल मुअमिनून। कुल्लुन आमन्ना बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रसुलिही ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिम मिन रुसुलिही व क़ालू समिअना व अत्वअना ग़ुफ़्रानका रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत
وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم إنك أنت السميع العليم أستغفر الله ربي وأتوب إليه وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه الله الله ربي لا أشرك به شيئا الحمد لله رب العالمين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه
يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم إنك أنت السميع العليم أستغفر الله ربي وأتوب إليه وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا
على القوم الكافرين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. إنك أنت السميع العليم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. جزاك الله خير.